أهلا ومرحبا بكم في المحاضرات التعليمية الخاصة ب CNC ماشين على المقدمة من شركة كات كام تتشر. نوع الماكينة المستخدمة في شرح CNC تيرن ماشين وكنترول سيمنز. وهنتكلم مع بعض في الفيديو ده عن تعيين نقطة الماشين زيرو بوينت باستخدام مود الريفرنس بوينت. تعيين نقطة الماشين زيرو بوينت بتبقى مهمة جدا ليا لما ابتدي اشتغل على الماكينة CNC، فابتدي اعاير محور الاكس والزد، هل هو هيوصل لنقطة الهوم بوزيشن او نقطة الماشين زيرو بوينت ولا لا. لو هو ما حققش او ما قدرش يوصل لنقطة الهوم بوزيشن او الماشين زيرو بوينت، فدي بتبقى في مشكلة في الماكينة، ولازم اتوجه للشركة المختصة اللي هي اللي بتعمل صيانة للمكنة CNC بتاعتي عشان يبتدي يحل لي المشكلة. طيب دلوقتي هنبتدي نشوف ازاي اقدر اعين نقطة الماشين زيرو بوينت الخاصة بالماكينة. احنا دلوقتي لما ضغطت على مود الريفرنس بوينت اتفتح لي الانترفيس الخاصة بكنترول سيمنز اللي هي مختصة بوضعية الهوم بوزيشن او الماشين زيرو بوينت. انا هبتدي احاول اوصل لنقطة الماشين زيرو بوينت الخاصة بالماكينة في محور الاكس. هضغط على زرار بوزيتيف، فظهرت لي العلامة اللي بتقول لي خلاص كده انا وصلت لنقطة الهوم بوزيشن بتاعتي في محور الاكس. طيب هنكرر نفس العملية في محور الزد، واضغط على زرار بوزيتيف. اتلاقيت برضو المكنة اتحركت في محور الزد وحققت لي نقطة الهوم بوزيشن. اذا دي الطريقة بشكل عملي ازاي اقدر اعين نقطة الهوم بوزيشن. وزي ما قلنا مهمة جدا عشان اقدر ابتدي اتاكد هل المكنه مظبوطه، واقدر اشوف اقدر هعمل تشغيل على الماكينه ولا لا. يا ريت نحاول نطبق شرح المحاضره بشكل عملي على برنامج المحاكاه، وان شاء الله لينا لقاء اخر في محاضرات تعليميه في مجال CNC بكنترولز مختلفه. تواصل معنا لو لديك الرغبه في الحصول على برنامج السيميوليشن لتطبيق محتوى المحاضره بشكل عملي، وبالتوفيق للجميع. شركة كاتكام تيتشر هي أول شركة في الشرق الأوسط معتمدة من رينان تكنولوجي العالمية في تدريب الكاتكام اند CNC بروجرامينج. وفريق العمل تم تدريبه بالكامل على أيدي خبراء من رينان. لا يحصل المتدربين في الشرق الأوسط على أعلى جودة تدريبية نتميز بها في كاتكام تيتشر. ومن الممكن الحصول بعد فترة التدريب واجتياز الامتحان الحصول على شهادة معتمدة من رينان. في على موقعنا في سيستم فيريفيكيشن بتقدر ان انت تتاكد من مصداقيه الشهاده. بتدخل السيريال نمبر الخاص بالشهاده في مكان السيريال نمبر، وبتعمل تشيك سيرتيفيكيشن، فهتظهر لك نسخه من الشهاده بتاعتك سوفت كوبي. اتوفر لدينا ايضا اسطوانات تعليميه متخصصه في مجال CNC بروجرامينج على موقعنا. بتقدر تحمل الاسطوانة فور فري مجانا، داونلود فور فري للاسطوانة، فهيظهر معاك الريجستريشن. بتقدر تعمل البيانات، بتدخل بياناتك وايميلك ودولتك، كل البيانات بتاعتك. بعد كده بتفعل الحساب بتاعك عبر الايميل، ثم تقوم بتحميل الاسطوانة التعليمية. وبالتوفيق للجميع.